الحمد لله الذي أنعم علينا بمواسم الخيرات والطاعات فوفقنا لبلوغها وهدانا إلى كتابه الكريم، وأصلي وأسلم على خير مبعوث لخير أمة، نبي الهدى والرحمة، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، نسائم الرحمة والمغفرة والبركة متواصلة في هذا الشهر وأيامه ولياليه، وأبواب الخير فيه مشرعة، وهي كثيرة ومتنوعة، ومن أعظمها مكانة وأجلها قدرا في الإسلام صلة الأرحام. فصلة الرحم خلق إسلامي رفيع دعا إليه الإسلام وحض عليه، فهو يربي المسلم على الإحسان إلى الأقارب وصلتهم وإيصال الخير إليهم ودفع الشر عنهم. يقول الله عز وجل: وأولو الأرحام أولى بعضهم أولى ببعض، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين. وجعل الله تعالى الوصية في كتابه بصلة الأرحام قرينة الوصية بالتقوى، فقال عز وجل: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اتقوا الله تعالى بفعل طاعته وترك معصيته، واتقوا الأرحام أن تقطعوها، ولكن صلوها وبروها، كما قاله ابن عباس وغير واحد من السلف. فأمر سبحانه بصلة الأرحام بعد أمره بالتقوى، منبها سبحانه على داعيها، وليدل على أن صلة الرحم ابتغاء لوجهه أثر من آثار التقوى المباركة، وعلامة من علامات تمكنها من القلوب، ودليل على صدق الإيمان. فأوصل الناس لرحمه أكملهم إيمانا لربه وأتقاهم له، ولهذا كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم أوصل الناس لرحمه وأتقاهم له، ولذلك ذكرته خديجة بذلك عند أول نزول الوحي، حين قال لخديجة وأخبرها الخبر: إني قد خشيت على نفسي، فقالت: كلا والله لا يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقرئ الضيف وتعين على نوائب الحق. أخرجه البخاري. فحري بنا بارك الله فيكم أن نتفقد أرحامنا في هذا الشهر الكريم بالزيارة والصلة والسؤال والصدقة وإصلاح ذات البين. أسأل الله بمنه وكرمه أن يجعلنا من عباده المتقين، وأن يوفقنا وإياكم للعمل الصالح، وأن يجعلنا وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، وأن يوفقنا وإياكم في هذا الشهر الكريم لصيامه وقيامه على الوجه الذي يرضيك عنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.